السلام عليكم خاوتي، مرحبا بك في فيديو جديد. هذا تاني حدث تاع الصناديق تاع الهدايا. تروح لمنصة Binance، Bybit، تروح ل airdrop، المكافآت اليومية. تلك المكافآت اليومية هاي كيما راكم تشوفونا، شغل كل يوم يجي يدير تسجيل دخول، كل خطرة واش يمدو على حسب. تهبط شوية هنا، تستنى هنا، خاطر هذا ثقيل شوية باش يطلع. واللي يحب يشارك في الأحداث هذه، كاينين أحداث أخرين كيما هذه، قدرت تدي 60,000 دولار، دير لك منهم، ماشي تديهم كامل، بصح يعطوك نسبة قليلة يعني. ولا الحدث هذا، وكاين الحدث هذا. خلينا هنا، أنا ندي غير من هذا الحدث، هاوليك كوجينا مكافآت اليومية. كل يوم عندك سحب الحظ هذا، أي صندوق. استنى شوية، ما مدرش خطرة وقبل ما دوني منها الصندوق باش تشوف. كاين حدث واحد آخر كان جماعة أخرى ما داتوش، يجي يهبط لتحتها. ماشي تاع العام الجديد هذاك هو. نجي هنا، تهبط لتحت، تهبط لتحت، خلاص تهبط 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 تهبط. هنا دير شارك، حافظ، اكتشف مزيد مكافآت. هنا ما قبلهم الدولي، بصح نتوما راه يطلع لكم هنا صندوق، تكليكيو عليه هنا يتفتح لكم صندوق هنا. واللي يحب أي جرعة على Bybit ولا على الربح من الانترنت، يدعمنا ب j'aime وتعليق، وما ينساش يشترك في القناة. اونكا كاش ما كاين حاجة جديدة راني ننشر عليكم. وبالتوفيق للجميع.